سيدي الله يهديك، وهذا شيء وهذا وكذا، ما بغيتش نتحصى. تيرجع لعنده تيقول له قلت لك ما بغيتش نتحصى. كاين، نعطيك مثال اللي هو كفس من هذا، كاينين ربعه في شي جهة، هادو قال لك حنا ما نتحصاوش. قال له علاش ما بغيتش؟ قال له حنا جزائريين ما بغيناش نتحصى. انا نقول لك هادو شنو نرجع لهم نعاود نقول لهم؟ لا لا، انا يكون كانت عندي السلطة نهزو نديه la frontière ونقول له الله يعينك. الله يعاونك.